السلام عليكم الزينات، كي راكم دايرين؟ لاباس بخير؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال. الوصفة لنهار اليوم الوصفة تاع les cigares بواحد la farce ولا اروع، واحد البنه ما نقولكمش. ان شاء الله حتى تجربوه وتردوا لي الخبر ان شاء الله. مش نقول لكم شيرات، مرحبا بكم اللي دخلت جديدة عندي في القناة، نقول لك ديري abonner، فعلي الجرس باش يوصلك كاع جديد. واللي راهي في القناة شنقول لكم، شجعونا ب les j'aime و les commentaires باش نتشجع ونحط لكم وصفات اكثر واكثر ان شاء الله. هذا الفيديو طلعوه لي كيما قلت لكم باش نتشجع ونزيد نحط لكم وصفات. راهي عندي les commandes تاع العراس الله يبارك، ان شاء الله نشاركها كاع معاكم ونسي نعطيكم كاع النصائح، واي حاجة نعرفها نحطها لحباباتي. نقول لكم هاد les cigares يوالم كاع الافراح والمناسبات. راهي عندي commande، قلت والله غير نصورها لحباباتي. اخواتاتي صغارات، ارواحوا جيبوا القلم والكراس تاعكم اللي مداري. نقول لكم قولوا بسم الله ونبداو في الوصفة. ان شاء الله ما ننساش اي حاجة، اي معلومة نحطها لكم. اي اذا نسيت كاش حاجة ولا نحطها لكم في commentaire. ça y est، نبداو في الوصفة ان شاء الله. نقولوا بسم الله. عندي 125 غرام تاع الدهان. هنا الشيرات ما كانش في الفريجيدار، بصح غبني شوية شيرات، خلوه هكا قدام الكوشة ولا قدام ال chauffe-eau ولا باش يطرى لكم شوية ونخدموا به. المهم عندي 250 غرام تاع الدهان، زوج حبات بيض كاملين، عندي زوج مغارف تاع sucre glace، مغرف كبيرة تاع المايزينا، عندي l'arôme تاع البندق كما راكم تلاحظوا، قرصة تاع الملح. نخلط مليح حتى انا قلت لكم ما ديروش الغلطة تاعي. راه عندي commande كبيرة الله يبارك، غير قلت ندير quantité باش نصور لكم، بعد نكمل الخدمة تاعي. المهم خلطوا مليح بال batteur حتى تولي لكم كريمه، وديروا الكاكاو تاعكم، مغرف كبيرة تاع الكاكاو، ولموا بالفارينه حتى تتلايم معاكم العجين تولي متماسكة. هنا ما نديروش الخماره. المهم هاد الوصفة انا نعتمد عليها، ناجحة 100%. شوفوا كيما راكم تلاحظوا هاد الدهان كي راه قاعد لي شوية مرصويات، ما ديروش الغلطة تاعي. المهم كيما قلت لكم jamais درتها، غير كي شغل درت نصور لكم، درت quantité صغيرة قلت باش ن démarrer في الخدمة تاعي، صرات لي كيما هاك. ديروا بال fouet، خلطوا غاية، ما تتقلقوش باش تنجح لكم الوصفة حتى تولي لكم كريمة باش تضيفي الفارينه تاعك. ça y est، انا كي شتها كيما هكاك عاود لميتها، سييت كي نعاود نطريها غير بشوية ما عجنتهاش. الا عجنتوا العجين تاعكم غادي تتكرش لكم، كي تدخلوها في الكوشة غادي الحبة تاعكم تتكرش وتولي صغيرة. المهم راني نسيي نعطيك كاع المعلومات، واللي راكم تقولوا لي في les commentaires ما عطيتيناش الوصفة نيشان، ما فهمتش انا شا. المهم راني نسيي كاع نعطيك المعلومات ونسيي كاع ما ننساش اي نقطة، ما ننساهاش. كيما قلت لكم انا الغلطة اللي صرات لي راني قلتها لكم باش ما تعاودش صرا لكم نتوما. ça y est، انا كيما قلت لكم نلايمو العجين تاعي حتى تولي طرية. عندكم تخدعكم الفرينة، خاطر كي نديرو الكاكاو، الكاكاو تاني يلعب دور يبس لكم العجين. ضيفوا الفرينة حتى غير بشوية بشوية حتى تحصلي على عجينه متماسكة. ça y est، نجيب sachet نحل العجين تاعي كيما راكي تشوفي، ماشي غليظة ماشي رقيقه، ونجيب ال cornet تاعي كيما راكم، السيجار تاعي، ونديرو هاد العملية كيما راكي تلاحظي في الفيديو. العملية سهله، المبتدئات كيما مداري نقول لكم ما تخافوش. شوفوا شيرات، راني نسيت المغرف كبيرة تاع الزيت، ضيفوها باش تعطيكم القرمشه. انا هاد الوصفة معتمدة عليها، هذه هي الوصفة اللي نخدم بها. المهم دوك نكتب لكم الوصفة في صندوق الوصف باش اذا نسيت كاش حاجة ولا غادي نكتبها لكم. المهم تلقوا كاع الوصفة نيشان في صندوق الوصف، خاطر خطرات كي نكون مقلقة هكا ننسى. هذه ما كانش منها، كما قال لك مين داك ننسى نغلط، ما نقولكمش نيشان، بصح غادي نحطها لكم في الصندوق الوصف وان شاء الله تفهموا. اللي ما فهمتش حاجة. تقولي في les commentaires نجاوبكم كاع كيما راكم. صاي شوفوا نشكلو كيما قلت لكم في les cigares كيما هكا، ندخلها في ال four تاعي، نشعل عليه من تحت، كي نشوفها حمار شوية نعاود نشعله من الفوق حق ما ينشف، ونجيبو les moules تاعي كيما راكي تلاحظي ندمره من الفوق، ومن بعد نعاود نطلع هكا. المهم من تحت ومن الفوق غير بشوية بشوية حتى يخرج معاك ساهل، غير ما تخافيش. وهذا الوصفة ما ينقرد معاك ما والو، كيما راكي تشوفي انا ما نقردوليش كاع. المهم غير بشوية، وراهي العجينة خفيفة و la pâte كي دوك تشوفوني كي قعدت نفارسي فيهم. normalement راني خليت هذاك الفيديو قلت ما نقلعش باش تشوفوا la pâte كي راهي هشيشه، تجي خفيفة وهشيشه وتجي مقرمشه. وديري هذه الوصفة وان شاء الله تنجح معاك لاول مرة. نقول لك ونعاود لك غير ما تخافيش. السيجار هذا شحال من وحده تخاف منه، تقول لك ينقرد لي وما ينجح لهاش. ديري هذه الوصفة وعينيك مغمضين وناجحة 100%. هنا نجيب la farce تاعي، شراني دايرة عندي هنايا كيلة تاع الكاطو، اي كاطو اللي عندك. انا عندي كاطو تاع الماكسون بالشوكولا رحيته، كيلة تاع الكاطو تاع الماكسون بالشوكولا رحيته، كاس كيلة، وانتي اللي عندك. وانا هنايا راه عندي هذا اللي راكم تشوفوا فيه منا، عندي الاخر ال feuilletine والجوز. كان عندي قلت لكم انا نخدم les commandes، كان عندي درتها في la boîte تاع زداج، بلات عليه، كي نسحق هكا كي يبقى لي ندسه، وكي نسحق نجبده. صاي هنايا راني قلت لكم كيله تاني تاع déjà راني خدمت معاكم هذا الكاطو بقالي وخليته على جهة، دروك كي سحقيته جبدته. عندي كيله تاع القطايف، ماشي قطايف، feuilletine، وكيله تاع الجوز، لايمتهم بالشوكولا تاع الماكسو كيما راكي تلاحظي اللي راه عندي كاع كيما هكا. عاودت لايمته بالشوكولا تاع الماكسو. هنايا عندي كريمة الزبدة خدمتها تاني، خدمتها وخليتها تاني على جهة كيما هكا. درت 250 غرام تاع الدهان، 250 غرام تاع الحلوة الترك، وعندي النصف تاع الكيله تاع الام وليد تاع sucre glace. ضربوا غاية حتى توصلوا كي تحصلوا على كريمة خفيفة، وديروا l'arôme تاعكم. انا درت تاع البندق، وانتم اللي عندكم ديروه. ضربوا هذيك الكريمة حتى تحصلوا على كريمة خفيفة. واللي بغات دير تضيف تاني مغرف تاع الشوكولا تاني لهذيك الكريمة، انا نخدمها ونديرها في la boîte، كي نسحقها تاني نجبدها. هذه هي، ضفت زوج معالق كيما راكي تلاحظي، وخلطت كل شيء حتى نتحصلوا على كريمة خفيفة، باش كيفاش نديرها، كيفاش نقد نديرها في la poche ونعمر les cigares تاوعي كيما راكي تلاحظي. المهم كي قعدت نفارسي كيما هكا كيما راكي تشوفي، غير بشوية، غير ما تتقلقيش، بشوية حتى نتحصلي على les cigares شابين. وكيما راكي تشوفي انا قلت لك كي قعدت نعمر هكا، شوفي هنايا راه يبان normalement، راه يبان لكم باللي تهرس لي، بصح ماشي حاجة، تمتم لصقته، خاطر غادي نكلاصيه بالشوكولا ما غاديش يبان لك. صاي غير سمحوا لي الفيديو جا شوية طويل باش نفهمكم كاع ونعطيكم كاع المعلومات، غير تبعوا لي الفيديو من الاول تالي باش تفهموا وتدوا المعلومة نيشان. صاي باش ما تجوش من بعد تقولوا لي ما فهمتيناش وما عطيتيناش المعلومة كاملة. المهم الوصفة دوك نعاود نكتبها لكم في الصندوق الوصف. normalement راني عطيتكم كاع المعلومات، normalement مانيش ناسيه، بصح معليش نعاود نكتب لكم ونفهمكم غاية ان شاء الله. المبتدئات واصحاب المشاريع ولا اروحوا هنايا وتبعوا لي الفيديو غير بشوية، ان شاء الله تفهموا وما تسرعوش. سيو كيفاش ما تسرعوش الفيديو باش تفهموا. هذه هي، نكمل la farce كاع، نفارسي السيجار تاعي، ونجيب شوكولا هنا بيضة في جيكاو وندوبها على حمام مائي، ونضيف لها شوية شوكولا تاع الماكسو تاع عفوا تاع الشوكولا في جيكاو تاني بالحليب، choco بالحليب. نضيف غير بشوية حتى نتحصل على هاد la couleur. ما نقدش انا نقول لكم شحال درت باش خاطر ما نجمش نقول لكم. ضيفوا غير بشوية بشوية حتى تحصلي على la couleur اللي تحقيها. صاي نقلاصي الحبات تاوعي كيما راكي تشوفي. ونخليهم ينشفوا. ونجيب انا درت كيما قلت لكم مولات la commande قالت لي ديريها لي كيما هكا، دارت شوية في الباج كيما هكا وشوية النص في الباج. المهم 50 حبه 50 حبه كيما هكا في الباج وفي ال choco. ça y est ان شاء الله فهمتيني. كمل كاع نقلاصي الحبات تاوعي ونجيب ال moule تاع السيليكون، ولا نتوما لا عندكم transfert تاع هذوك اللي يجيو مدورين تاني عمروهم شوكولا ودخلوهم في ال congélateur وديروا المكسرات. المهم تزيين اختياري. مولات la commande كي شغل بغات هذا الشكل ودرت لها هذا. ça y est شوفوا كي راني نلز فيهم كيما هكا باش يجوك كي شغل نقيين. اذا زعما ما عرفتيش ولا، المهم كي تقلاصي حطي على الطواسيري تاعك وبديت تلزي فيها باش تحصلي على شكل نقي. المهم سمحوا لي على راهي الدعوة كاع شوية مخبله، خاطر علاه انا قلت لك كانت عندي خدمة، كان عندي شوية la charge، بصح قلت والله ما نستغل المهم هاد الفرصة ونصور لحباباتي ونحط لهم الفيديو، خاطر كاع راكم اي حاجة تشوفوها حطيتها في انستغرام ولا في فيسبوك راكم كاع ترسلوا لي الوصفة. والله des fois نجاوبكم كاع، des fois نكون la charge شوية ما نقدش نرسل لكم ونكتب لكم الوصفة وكاع، راني ندير ال possible تاعي ونصور لكم وما تحسبوها سهلة، صوري montez. المهم الدعوة شوية واعرة بصح ما تستاهلوا حباباتي. ان شاء الله تشجعوني وانا نزيد نتشجع اكثر ونحط لحباباتي الوصفة اللي نديرها نحط لحباباتي. المهم ان شاء الله رمضان راه جاي، ان شاء الله ندير possible تاعي نحط لكم الوصفات تاع العيد ان شاء الله. ان شاء الله غير شوية دعم منكم وان شاء الله نلبي لكم كاع الطلبات تاعكم. ça y est شوفوا كيما راكم تشوفوا هنايا، هنا كيما قلت لكم راني شوية مقلقة ما خليتهاش تنشف غاية، راني درت الخطوط. نتوما خدموا في غرضكم، خلوا الكاطو تاعكم ينشف وديروا الخطوط كيما راكي تلاحظي. الشوكولا شيرات الا شفتوها فيها الحبوب ولا راكم تسقسوني ونجاوبكم، ومازال تطرحوا لي هاد الاسئلة. الشوكولا تاعكم كي تذوبوها ذوبي الشوكولا تاعك على حمام مائي. المهم انا 500 غرام ندير لها 3 مغارف كبار تاع الزيت، وكي ندوبها غاية نخلط ندخل هذاك الزيت غاية في الشوكولا، ونجيب الصفايه تاعي نصفي ديك الشوكولا تاعي بالصفايه ونخدم بها normal عادي. وهنايا شوفوا كيما راكم تلاحظوا كملت كاع الطريقة، كملت كلاصيتها وديرت الخطوط ونجيبو ندهنو الاطراف. وهنايا راه عندي noix de coco، درت له شوية colorant تاع، المهم شوية colorant هذاك اللي يجي doré هكا في ال doré ولا في ال marron كيما راكم انا كان عندي ال marron درت لها هذا ال marron جا شباب. والمهم اللي ما فهمتش نعاود نكتب لكم كاع ان شاء الله في صندوق الوصف. ان شاء الله normalement كلشي راه واضح، راه كلشي واضح. شوفوا نقوا الاطراف ونعاودوا ندهنوا كيما قلت لكم غير بشوية الاطراف ندهنوهم بالشوكولا غير بهذيك اللي كلاصيت بها شوكولا بالحليب، وندير ال noix de coco هذا. والتزيين نقول لكم ونعاود لكم تزيين اختياري، نتوما راه الا بغيتو ديروا اي حاجة في التزيين راه كاين بزاف كي تروحي تشري الحلويات راه كاين العجب المعجب. الدعوة شوية غالية بصح اللي بغات حاجة شابه تلقى. المهم انتي ودراهمك كنتي واللي الحاجة اللي تساعدك. ça y est نكمل كاع ندير الحبات تاوعي ونجيب كيما قلت لكم المكسرات تاعي. المهم راني سييت باش ما سييت ال maximum تاعي باش ما نديرلكمش فيديو طويل، الله غالب. كلاصيت هذوك ال moule تاع، انا كان عندي هذوك تاع نصف دائرة هذوك يجو صغار كيما هكا، درت دهنته بالشوكولا، دهنت الخطرة الاولى دخلتها في congélateur، عاود الخطرة الزوجة، ومن بعد جبت المكسرات تاوعي الجوز واللوز. المهم انتي تاني نقول لك انتي وشا عندك ما نزيركش، والتزيين يقعد اختياري. مولات la commande هذا الموديل اللي بغات لبيت لها الطلب تاعها، وهذا هو. نتحصلوا على شكل راقي يحمر لك وجهك ولا اروع. المهم في la farce وفي الشكل الله يبارك، كاطو في القمه. بغيتي ديريه في كيما قلت لك راه جاي العيد، بغيتي ديريه لدارك فرحي به ولادك. عندك كاش مناسبة تديه تحمدي به. المهم اي حاجة ديريه cadeau هكا، تعمري لها plat، زعما تحمري وجهك تاع يقعدوا كاع يقولوا زعما ما شاء الله. المهم تحمري وجهك تاع بصح. الوصفة لنا اليوم هذه هي، ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله طلعوا لي اذا كان ممكن كما قالك فضلا وليس امرا، j'aime، commentaire، partagez شوية فيديو لحباباتكم، وان شاء الله كما قال لك نكونوا في ان شاء الله نكون في حسن الظن تاعكم، وان شاء الله الوصفات اللي راني نقدمها لكم ان شاء الله كاع يعجبوكم. تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديو جديد، مع السلامه، السلام عليكم.